هيك بستعملها اوقات بطريقة ايجابية. شامي، شفت بنت حلوة كتير وعجبتك. ايه. شو اول شيء بتعمله؟ بلا يقبرني. دغري بقول لها يقبرني. عادي جدا تتوجه لإلها انت بمحل عام هيك وتوجه لإلها قلت لها يقبرني؟ انا ما بقعد بمحل عام. يا هي okay، طلعت باي محل بالطيارة وانت ماشي بالمطار لقيت وحده كتير حلوة ماشي، عادي تروح تقول لها ولك يقبرني؟ صارت. ممكن لو صدتك؟ مين تصدني؟ ما اوه سقف كبير يا شباب. ما بتزبط، بتشنقلها وبتفل، بتشنقلها وبتفل. يعني بس انه ممكن نشوف احيانا بنت كتير مهضومة وحلوه، بدي اقول لها انه هي حلوة ومهضومه بغض النظر عن اي شيء، بس انه هي عادي، شو فيها؟ عادي، حلوة مهضومة، قبرني ربك. حبيت، مش غلط. شامي، اخر شيء بتقوله bye bye 2025؟